عزيز، لاباس عليك؟ دابا حنا بغينا نسولوك، انا جيتي من تركيا دابا للمغرب. اييه. الشرطة ديال الحدود شنو الاسئلة اللي غيسولوك؟ المغرب لا، ما كيقول لك والو، تيقول لك مرحبا بك وكدوز. عادي. مشيتي مثلا من المغرب لتركيا؟ مشيت من المغرب لتركيا، خاص بعدا توفروا فيك واحد اربعة ديال الحوايج يكونوا عندك. يكون عندك ال passeport، تكون عندك la réservation ديال l'hôtel، وتكون عندك ال billet ديال retour، انك غادي ترجع لبلادك ولا غادي تمشي تخرج من هذيك البلاد اللي غادي ليها. ورابع حاجة هي يكون عندك الفلوس، اما تكون عندك carte crédit، اما يكون عندك l'espèce. وانا صراحة كنفضل carte bancaire على l'espèce. L'espèce كندير شي حاجة قليله. ودابا الا ما كانش عندك شي حاجة من هادشي، شنو اخيب الحالات اللي يقدروا يطراو لك؟ يقدروا يرجعوك الا مثلا ما عندكش الفلوس كافيه لهذيك ال séjour، حيت كيسولوك من كتوصل باش يطبعوا لك الدخول لهذيك البلاد، يسولك يقول لك شحال المدة اللي غادي تجلس، واش عندك هذيك الفلوس الكافيه اللي غادي تجلس في هذيك البلاد، واش غادي تحرك، بحال كيديروا لك واحد الاستنطاق. الا كنتي توفروا فيك الامور كلها، راه كتمشي كدوز ال séjour ديالك بخير وعلى خير. وهذا ال processus تختلف من دولة لدوله ولا كاع الدول عندهم نفس لا، كاع الدول عندهم هاد الاجراءات. كنشكروك اخويا اكرم على هذه المعلومات القيمه. مرحبا.